كاميوات وكيجيب les agents وكيجيب المعلمين وكيجيب، كيدوز الضو، كيدوز الماء، كيدوز الطاكس، كيدوز الكوات، كيدوز كل شيء. وتا السي المقدم عيتي ما تشوفوا، حتى السيد السنين كيخسر فلوسه، عرق جوفو، حياته، كيدير مشاريع اللي غادي تعود بالنفع للساكنه. وتقريبا لواحد 300 عائلة ولا 400 عائله، كتجي بين عشية وضحاها كيجي الهدم. كاين خروقات، قال لك كاين تجاوزات، ولكن هذا السيد الا اختار كاينه الضريبه، كاينه الذعيره، كاينه شي خلصه ديال الدولة القابطه الخزينة ديال الدوله، الضرائب، انه غلط. ولكن هذيك الشوفه وديك الصورة ديال ذاك القصر وذاك البناية اللي فيها مشروع سياحي باش يتهدم بديك الطريقه، وكتشوف انه فين كنتو، فين كنتو؟ كنعاود نقولها، فين كنتو المسؤولين؟ فين كنتو الناس؟ كان على الاقل شاد السيد هذا اللي ضاع هذا الرزق ديالو ديال الملايير، خص يدخلوا الناس اللي كيتكلموا، اللي كيشوفوا. علاش؟ فين كنتو النهار الاول؟ خليتو هذا السيد، عطيتوه الرخصة ديال البناء، عطيتوه رخصه بناء على واحد ال plan، واحد التصميم، تصميم هندسي، يعني قبلته. واش كاين هناك تلاعبات؟ واش هناك كاينه choix؟ واش فيها زبونيه؟ واش فيها فلوس صحيحه تعطات؟ كيفاش ناس عطاوه ال OK وناس اخرين يبوا ليه؟ وانا كنقول، كنطلب من هاد الجمعيات ديال التفاهة اللي كتهضر على ادم وتهضر على بوك نعيمه، هذا هو المنكر. المنكر ديال واحد خاسر 16 مليار، المنكر ديال الناس ديال شارع الزيراوي اللي في المدينة القديمة حدا المعيض، اللي يريبوا لهم بين عشية وضحى وسط العام، وليدات صغار وسط العام كيقراو في المدرسه، غادي يخرجوهم في وسط العام حيت ماشي ولد الوزير، حيت ماشي ولد المسؤول، حيت الوزير والرئيس ولا شكون هو هذاك، ولدو كيقرا في mission، ولدو كيقرا في الخارج، كيتعالج في الخارج. جيتو كتبنيو. تهضر الجمعيات خصهم يدخلوا في حال هاد المسائل، يدخلوا في حال السيد اللي دخل السبيطار ما لقاش الكبس، مشى شراه من الزنقه، مشى شرا الكبس ومشى شرا الفاصمه ومشى شرا الدواء الاحمر. هادو هما الجمعيات اللي كيتكلموا. اما الجمعيات التافهين اللي كيهضروا على المواقع، صحاب الواقع، ادم حياته هذيك، يعطي راسو ولا يعطي حياته. امك نعيمه دبر راسك، اش داك تتبعها؟ اش داك تتبع التفاهة؟ التفاهة ديال zéro. ما خص الجمعية يدخلوا فيها حياتي. هذا ما قلتلكش تدخل عندي التليفون، ما قلتلكش تجي تشوفني. باش الجمعيات كيهضروا في الخاوي، القوى الخاوي، كيديروا شكايات الناس في المواقع، ماشي في الواقع. واش واحد في المواقع ولا كان.